Hello and welcome back to #Anjarab. I hope you're home. I hope you're safe. Pour les gens ما كيعرفونيش سميتي منى. Welcome to my channel. Welcome to #Anjarab. Et avec le contenu des vidéos ديالي ما تنساش تشترك في القناة. البوطون là juste ici, le bouton rouge. دعمني بلايك and share and welcome to the family. Alors اليوم فيديو جديدة تجربة جديدة غادي نجربو نغوكريي واحد لو بوست اللي كان عجبني شفتو عند دانيال. نقول لكم لو نون ديالو كامل سميتو دانيال فرينكس. دونك الا دزتي من هنا اخاي بارك الله عليك عندك دي بوست زوينين دي كريا بلوتو زوينين ميم اون في با د لا برومو ولكن عنده لعبتيكات مزيونين. et on va recréer واحد لو بوست غنخليه لكم هنايا. المهم هو هذا واش يبان لكم ولا لا، هو هذا غنخليه لكم هنا. و pour les gens qui sont intéressés par tout ce qui est des posts شويه كرياتيف فيهم شويه الحمار شويه ديال الهبال. كاين واحد السيد سميتو كالوب توا جو في با د لا برومو غير سي كالوب دزتي من هنا قول السلام. سميتو كالوب كاستيلو تا هو عنده لاباج انستغرام ديالو. المهم انا ما عنديش ندير لا برومو ديالو نو ما عنديش لا برومو ولكن فريمون الا كنتو انتريسي بار سو كي كرياتيف عندكم مع فوتوغرافي عندكم مع لي ديتين وداكشي فريمون كننصحكم تبعوه. عنده داكشي مزيون. المهم دزتي السي دانيال دزتي كالوب من هنا سلام. سميتي منى من المغرب دعمونا. الوغ غادي نغوكرييو هاد لو بوست اللي وريتكم ولكن ماشي نديرو فوتوكوبي نحاولو نغوكرييوه ولكن بين توش بلوتو ماروكان. الوغ لوتي اللي نستعملو باش نقدروا نديرو هاد لا ريكرياسيون ديال هاد لو بوست ولا ديال هاد لا كريا هو مينلي فوتوشوب. دونك بور لي جون اللي ما عمرهم ما استعملوا فوتوشوب ولا عندهم ما عارفينش كيكو تكنيك انا غادي نحاول ندير لكم فيديو اكسبليكاتيف على كيكو استوس اللي غادي نستعملوهم سورتو باش نكري باش نديرو هاد باش نغوكريو هاد لو بوست. لي استوس ديال كيكو استوس كيكو تولز تقدروا تستعملوا باش تقدروا تخدموهم اوترومون با اونيكمون في هاد لو بوست ولكن تقدروا تستعملوهم اوترومون. دونك بلا ما نطول عليكم let's get started. Alors pour avoir le résultat final اول حاجه خصكم ديروا لا بريز ديال الفوطو بيديكم بالتليفون. اما تصوروها نتوما اما تاخذوها من فوطو واجده من لي سيت بحال pixel.com ولا freepic.com qui propose des photos فابور تقدروا منهم تاخذوا ولا تقدروا تصوروها نتوما. بور مون كان كنت صورتها انا بيدي بالتليفون بافي دلا. الوغ اول حاجه غتمشيو للفايل كريي ان نوفو فيشي بالعبار ديال البوست كيكون لاطاي ديال البوست كيتافيشا في الفيد ديالك اللي هو هذا هو الابعاد اون فيرسيون بيكسل. دونك ها هي. انsuite غادي نجيبو لو فيشي اللي هو هذا. Il faut juste le centrer. Voilà. Ensuite, encore une fois, je vais أنا pour mon cas نخدم على صناعة جمال حسن الثاني اللي غنخدمو عليه. غتحاولوا تجيبوه فوق التليفون. ابري تجيو لهاد لو بوطون هاد layer mask غتكليكيو على كونترول اي باش كوم سا كيعطيك لي في نوار. ابري غتمشيو تجيبو لا بروس اي كوم سا تخرجوا منها بحال قلتو كتجي تبينوها
عاد ابري كندخل في لابارتي ديال الفينيسيون. هو لو ريزولطا ابري ما درنا شويه د لا فينيسيون. المهم كتبقاو ديما ردي البال واش ناقصه شي حاجه، مازال خصو يتمسح شي بلايص. تقدروا اما تخليوه باكغراوند هكا يعني كما صورتوه نتوما كما تخليوه بحال هكذا، ولا تقدروا تدخلوا باكغراوندز مختلفين. دابا انا غادي نجي غادي ندير ميكس، ما جبي ميكسي هادو كاملين. نحاول بصح ندي تقدروا تخلطوا بلوزيغ وعاد كيبقاو لي ويفي اللي كيزيدو النت. سيليكسيوني ندي une fois sélectionné عاوتاني ابليكيو على هادي باش comme ça pour intégrer la photo. Alors هنايا كتلعبوا في لي زيفي. جو préfère ندير هنا غنزيدو هاد لي في غادي يكون في الراس. كتحدوا العبارات ديال التليفون باش كنقدروا ديروا لي زيفي. الوغ في التليفون في الباج داكوي جينيرالمون كيكون عندنا لوك اللي هو هذا، كيكون عندنا افي ديال الويفي، كيكون عندنا هنايا الا خديتو لوكا ديال ان ايفون ولا ان ايفون كيكون فيه دي بول مع كاميرا. اون كاميرا اللي هما هادو هما لي زيفي. كتكون وحده بلو كلير وحده بلو فونسي، كتكون كاميرا شويه ماشي فونسي بزاف. الوغ عندكم اللوك، عندكم افي ويفي، عندكم الى الريزو، عندكم الى الريزو ديال الويفي. تقدروا اما تجيبوهم فورما بي ان جي من جوجل، اما تقدروا تصوبوهم نتوما. انا بور ما كنت صوبتهم كنت شفتو بان كل واحد مصوب بوحدو. ابري كتجيو لابارتي باتري، تقدروا اي نومبر، انا خايف 47%، وكديروا ديت والساعه.